قصيدتنا اليوم لشاعرنا الحسين بن منصور الحلاج، وهي بعنوان إلى كم أنت في بحر الخطايا. يقول فيها: إلى كم أنت في بحر الخطايا، تبارز من يراك ولا تراه، وسمتك سمت ذي ورع ودين، وفعلك فعل متبع هواه. فيا من بات يخلو بالمعاصي، وعين الله شاهدة تراه، أتطمع أن تنال العفو ممن عصيت وأنت لم تطلب رضاه؟ أتفرح بالذنوب وبالخطايا وتنساه ولا أحد سواه؟ فتب قبل الممات وقبل يوم يلاقي العبد ما كسبت يداه.